C'est la fin de la première journée de marche. Les randonneurs arrivent enfin au hameau d'Azilan. Déjà arrivé. 15 km dans les jambes, la journée a été épuisante, mais il fallait bien ça pour mériter de passer la nuit au milieu des montagnes. La seule chose qui est exceptionnelle dans cette randonnée, c'est la fin. On est arrivé sur une terrasse à partir de laquelle on peut vraiment profiter d'une vue énorme sur le parc de Tlassempa. C'est la seule chose qui est exceptionnelle dans ces randonnées d'aujourd'hui. Lui, c'est Abdelkader. Il a grandi ici à Azilan. Depuis 18 ans, les randonneurs font tous escale dans son gîte. والناس كتجينا عندي غير دراري صحابي وطاحت عليا واحد الفكره قلت زعما انايا ندير هاد الجيت ندير هاد الناس يجون عندي كان عندي محل واحد في البدو والناس كتجينا عندي دوز لله يعني من الفرنسيس اسبانيول الالمان ومن تما لهين جوزنا واحد المده مع الالمان وفرنسيس اسبانيول وبداو الناس عاود كتجي مرة بداو كيدخلوا مثلا الامريكان بداو كيدخلوا الناس ديال الروسيان الناس ديال التشيك الناس ديال الهند يعني وحنا كنزيدنا توسعنا شويه عاود توسعنا شويه في البني وكان ما عندناش الدوش درنا الدوش كان ما عندناش لي بانيوس درنا البانيوس ايوا وحنا كنتوسعوا واحد الساعه ولينا كنعيشوا في هذه المنطقه. Chez Abdelkader, on se débrouille comme on peut. Le gîte rapporte un peu d'argent. Pour le reste, on profite de l'environnement. Un peu d'élevage, de l'agriculture aussi. Toute la famille travaille la terre. Ici, on consomme souvent ce qu'on a produit soi-même. محمد واش كملتي هذا الشغل؟ يلا زيد شي شويه باقي راه باش تزيان الطوماطيش وتزيان كذا ايوا باش نشوفوا شي شويه ديال الطوماطيش للعشاء باش نتعشاو. La nuit commence à tomber. C'est le moment de goûter la spécialité de la région, le tagine de lapin. Deuxième jour de trek. Au programme, entre 8 et 10 heures de marche pour rejoindre Ashkour en passant par le pont de Dieu. دابا ان شاء الله غادي نهبطوا لعين دانو واحده من اشهر العيون اللي كاين هنا وهي من اهم المنابع ديال واد فردا اللي كيصوب في نهار في المنطقه ديال اخشور. غادي نهبطوا لديك العين وغادي نحاولوا ندخلوا المغاره ديالها ونرتاحوا شي حاجه ومن بعد غادي نرجعوا نيزيلاند باش نتغداو هنا ان شاء الله ومن بعد نشدوا الطريق باش نمشيو ندور ديال القلعه ونفيزيتيو لي غروني ديال لي فامو غروني ديال الدوار. على بركه الله على بركه الله بون كوراج. Ici, le miel est au menu. الزبده بلديه والعسل بلديه والزيت بلدي في العين دانو والعسل الحجر والعسل الحجر العقاد اللي كيهبط من الكف. عبقادر وي اجي تاكل رزقك عقاد.
حنا هادشي اللي كيعجبنا مثلا نهار نشوف في الطريق معوطه في الدواوار مره نمشيو كنتسلقوا باش كيكون التنوع ما كيكونش الملل. وانا كما كتشوفوا الغطاء نباتي والالوان في الاشجار داكشي عجيب ما تقنطش، عده الوان، كنشوفوا الطيور كنشوفوا القرود. وواحد الحاجه ملي كتدخل لهاد الغابه كتبقى غير نتينا وقرود وربي، ما غتشوفش شي واحد مثلا بعيد. هادشي على الحضاره وهادشي اللي كنبغيو حنايا. كيبقى الشعر ديالنا من الخصوصيات ديال الريف. واحد والمثل كيقول من لم يتعود صعود الجبال يعيش ابد الدار بين الحفار. وحنايا ديما المثل ديالنا الشعار ديالنا كنقولوا شني ما كاز عليك راسي وباقي. هذه هي عين دانو. La source Aïn Danou, une source réputée pour ses grottes. Depuis des millénaires, les pluies torrentielles creusent la pierre centimètre par centimètre. Aujourd'hui, la source alimente la majorité des eaux de l'Oued Ferda. ودابا في هاد الساعه هذه كما كتشوفوا ما كاينش الماء هنا بزاف، ولكن نورمالمون في الايامات ديال الشتاء تن شهر 6 تن شهر 7 كتكون هاد البلاصه هذه كامله بركه واحده عامره بالماء، والماء مكلاصي خارج منها الماء مكلاصي، صعيب بزاف تبقى تدخلوا يعني بارد بزاف، ما يقدرش اخر يعوم للداخل الا اذا كانت عنده اللبسه المناسبه. كيكون هاد البلاصه هذه كامله عامره بالماء والواد كامل عامر ما. دابا النيفو ديال الماء واخا ما كاينش الماء هنا، غير غادي نهبطوا لتحت شويه غادي نجبروا الماء خارج يعني حتى القنطره ديال فردا غادي نجبروا الماء موجود تما. Voici ce que découvrent les randonneurs en longeant les eaux de la rivière. Une cascade naturelle où coule l'Oued Ferda. Un lieu superbe uniquement accessible aux marcheurs. L'endroit rêvé pour marquer une pause. Et la fraîcheur de l'eau, dont la température avoisine les 10 degrés, n'empêche pas les plus téméraires de s'offrir un petit plongeon. Le groupe continue sa descente. Les marcheurs s'écartent un temps du cours de l'Oued Ferda et traversent le maquis à la recherche du pont de Dieu. Ici, on est au cœur du parc de Talassemtan. Les paysages sauvages défilent, dignes des plus belles cartes postales. Prochaine escale, le pont de Dieu, un site touristique très connu du parc de Talassemtan, mais aussi un point de passage essentiel pour les habitants de la région. مرحبا بكم. هذا في القنطره ربي في هذا كما تقولوا فرنسيه لو بون دو ديو. هذه واحده من كاين في المغرب كاين 3 لي بون دو ديو. كاين ايميني فري وكاين لو بون دو ديو ديال بني سلمان وكاين لو بون دو ديو ديال اقشور ديال ترامبول. كما كتشوفوا القنطره ربي راه ديجا دابا عندها واحد كما كنقولوا باسامانو بالاسبانيه، يعني بلي سيكوريتير كافون ان غارد كور بلي سيكوريتير كافون، لان هذه شحال كانت السمك ديالها ما كيتجاوز في الوسط كاع ما كيتجاوز 40 ديال السنتيمتر. دابا الحمد لله تقريبا واحد 2 متر ديال العرض ديالها، وهادشي كيرجع الفضل ديالو المجهودات اللي قاموا بها جوج الجمعيات، واحده من الاسم ديالها جمعيه التنميه والبيئه بجبل الشمال والجمعيه اديو ديال وادلاو. هذا البروجي هذا اللي دام 6 موا و 6 موا ديال ترافو متتاليه باش وصلوا لهذه النتيجه هذه. الحمد لله دابا الناس ديال المنطقه يمكن لهم يقطعوا هنايا سواء ابي سواء بالبهايم ديالهم كيمشيو من الدوار هذا ديال وسلاف للدواور اخرين ديال تورارت وزرافان وبوبنار والاخرين. وكما كتشوفوا القنطره راه عاليه، راه تقريبا واحد 80 متر ديال الارتفاع بين على سطح على الواد. راه يعني هذه راه واحد فورماسيون ناتوريل كما كيسموها هنا المنطقه كيقولوا القنطره ربي. Ici tous ici on fait ça, c'est par amour de la nature d'abord, par amour de notre région, de notre pays, et parce que on veut justement participer et partager avec d'autres personnes qui viennent soit du Maroc, soit de l'étranger, à découvrir notre potentiel. Et comme vous avez vu pendant ce trajet, il y a un peu de tout. On a vu, je pense qu'on était à la fois dans des régions plus ou moins sèches, dans des jungles, dans de l'eau. On a un peu découvert tout le potentiel existant dans cette région.